مرحبا بكم في موقع هواية. للتخلص من الروائح الكريهة لغسالة الصحون يجب أن تحرص السيدات في بيوتها على النظافة المتكاملة التي تبعث في النفس الرضا والراحة. ومع التطور التكنولوجي والتقني الكبير في الآلات والأجهزة، لجأت ربات البيوت إلى شراء أجهزة حديثة تساعدهم في تدبير أمور المنزل وفي توفير الوقت والجهد عليهم. ومن هذه الأجهزة المكنسة الكهربائية، غسالة الملابس، العجانة، غسالة الصحون. لكن تبقى هذه الأجهزة بحاجة إلى متابعة دورية وتنظيف دوري للمحافظة عليها بنفس الأداء والجودة. وتفضل النساء استخدام أدوات تنظيف منزلية حرصاً على سلامة أجهزتهم وأدواتهم. برغم توفر الكثير من المنظفات الجاهزة، يعتبر الخل والليمون وصودا الخبز والماء الحار من المواد الطبيعية الفعالة المستخدمة في عمليات التنظيف، وتتميز بإعطاء لمعان ورائحة جميلة وتعقيم. التخلص من الروائح الكريهة لغسالة الصحون. نحتاج لتنظيف غسالة الصحون والقضاء على الروائح السيئة المنبعثة منها. يجب فك الرف السفلي للوصول إلى فلترة التصريف، الجزء الأساسي في انبعاث الروائح، وذلك بسبب تجمع بقايا الطعام فيه الفلتر ومرور وقت طويل عليها. ومع ارتفاع درجات الحرارة ووجود الرطوبة تنبعث الروائح المزعجة. بعد إزالة الرف السفلي يتم لفه لفكه وتنظيفه باستخدام الماء الساخن والصابون، ومن الممكن الاستعانة بالفرشاة للتأكد من تنظيفه من الداخل بشكل كامل. ولنتابع عملية التنظيف بإزالة جميع الرفوف لتنظيف الجدار الداخلي لغسالة الصحون والباب من الداخل. تراكم الجراثيم من فيها يسبب انبعاث الروائح الكريهة، ولنحرص على التنظيف الجيد نستعين بفرشاة وقطعة من القماش لمبلل ومواد تنظيف مخصصة، والقيام بتنظيف الزوايا والفتحات عند الأبواب والتخلص من الروائح الكريهة في بداية المشكلة. لمعرفة المزيد من هذه التفاصيل تفضل بزيارة موقع هواية.com.